احيانا اكو ناس محيطين بينا يكونون متعبين، صاير عندك؟ يعني وجودهم بحياتنا سلبي. اللي يعجبه بقلبه يسكن لا يجرحه، والما عاجبه خليه يتنحى. هاي الناس تار تسبب امراض، خيرهم صحبته تسوي قرحه. اريد ابتعد عنهم قبل ما اموت، مدام الله بعد مطيني صح. اطقهم شلع حتى المستعز بيه، اللي كتبته بمي ذهب هم راح امسحه. ربع تربعوا فوق ويدبشون. اضرب لك مثال اعطيك لمحه، واحد كل دقيقه يريد تقرير بيش الساعه نام ويمتى اصحى، وياه المر عليك وياه حاشاك، النص بروحه شرط اليوم وسرحه. والثاني شغلته منين لك هذا وشلون اشتريته، شهالملحه، بيش منين ليش وانت شعليك، متفضل علي مطين منحه. واحد كل دقيقة يريد تقرير بيش الساعة نام ويمتى أصحى، وياه المر عليك وياه حاشاك، النص بروحه شرطة اليوم وسرحه. والثاني شغلته منين لك هذا وشلون اشتريته، شهالملحة، بيش منين ليش وانت شعليك، متفضل علي مطيني منحة. وواحد حاط روحه بسلعة البيت، كل شي تقول له عاطل انا صلحه، ما قصر قبل مني ايده للتشول، العلي عرفني يا مشعول صفحه. واحد حاط روحه بسلعة البيت، كل شي تقول له عاطل قال صلحه، ما قصر قبل مني ايده للتشول، العلي عرفني يا مشعول صفحه. وواحد عود يتمنى لك الخير، يقرأ لك دعاء صدرك يشرحه، أول ما يروح أهلك يسخنون، الحاسد من يجيك عيونه ربحه. طيب كنت قلبه بابي مفتوح، بالبردة بعد ما خلي فتحه. ولا تنصحني هيك اتصرف وهيك، النصيحة تقول قافل لا تنصحه. أحط لها لحن خاطر تفهمون، أحكيها إنجليزي أحكيها فصحى، بوجه واحد عشت ما عد وجهين. هذا الكائن اللي ما شاف فرحه، هذا اللي يبتسم من فشلة الناس، التقاسي ما تعرف ايش كثر ضحى. بوجه واحد عشت ما عد وجهين، هذا الكائن اللي ما شاف فرحه، هذا اللي يبتسم من فشلة الناس، بتقاسي ما تعرف ايش كثر ضحى. عوفوني رجاء انا مهموم، دوروا على الفرح يا عيد الاضحى.